السلام عليكم، عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. في البداية ما ننساش الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. تعالوا النهاردة هنعمل مع بعض اول فيديو في الشهر الكريم. كل عام وانتم بخير. وهقولك كل اسرار الممبار وازاي يطلع الرز معاكي مفلفل كده ومستوي. وهقولك ازاي كمان تعرفي انه استوى. خليكي معايا لاخر الفيديو وباذن الله الفيديو هيعجبك. طبعا جبت الممبار وعلى بلانش كده نضفته كويس. طبعا كلنا شاطرين وبنعرف نعمل الحركة دي بس عشان التصوير. وجبت مية وعصرت فيهم ليمونتين، دي اهم مرحلة في الليمون عشان يشيل معاكي اي زفارة، هي عملية النقع. جبت ليمونتين معلقة من الملح. وطبعا هقلب الملح كويس لغاية ما يدوب معايا. والمكون السحري بقى مع الممبار عشان يشيل اي زفارة هي معلقة الطحينة. بجد بتودي، يعني مفيش اي زفارة خالص، اوعدك مش هتشمي اي زفارة خالص في الممبار. جربيها وهتدعيلي. وبعد كده انقع الممبار. طبعا دي الخطوة اعملها قبل ما ابدأ بقى في تكوين الصلصة والخلطة بتاعة الممبار، علشان ياخد كده وقت كويس في عملية النقع. وطبعا ما بنحطش خل خالص علشان الخل بيزود عملية الزفارة. تمام. بعد كده معايا بصلتين كبار كده، وقرن من الفلفل والبقدونس والطماطم والزيت والزبدة وكل حاجة مجهزاها قدامنا. وطبعا غسلة الرز وسايباه يتصفى. لازم اهم عملية ان الرز يكون متصفي كويس جدا. بعد كده حطيت السمنة والزيت وهسيبهم يقدحوا كويس جدا، يعني يسخنوا كويس جدا. وبعد كده انزل بالبصل وهسيبه بقى لغاية ما يدبل معايا تماما. مش هياخد لون ولا اي حاجة، هنشوف مع بعض كده. كنت بريكم ان هو بدأ في عملية الدبلان. وهسيبه كمان 5 دقايق كده. وبعد كده هبدأ اللي انزل بالصلصة دلوقتي. زي ما احنا شايفين كده ما خدش لون ولا اي حاجة خالص، يا دوبك دبل. هبدأ انزل بالطماطم. بالصلصة اسفة. وطبعا لازم ننزل بالصلصة الاول عشان المواد الحافظة. وتقلبيها كده ايدك فيها عشان البصل والصلصة ما يتحرقوش، يعني حوالي دقيقتين كده. وبعد كده تنزلي بقى بالطماطم. مش هنكتر طماطم علشان احنا مش بنعمل محشي ممبار، فمش بيحتاج طماطم كتير. وطبعا غلطتها كده لغاية بقى ما اتسبكت معايا. طب بنعرف ازاي اللي هي اتسبكت؟ بتلاقي المادة الدهنية بدأت تطلع على الوش كده، يبقى كده خلاص هي اتسبكت معايا. بعد كده هبدأ انزل بالرز، طبعا غسلاه ومنشفاه تماما. لازم دي اهم خطوة علشان الرز معاكي يبقى مفلفل. وطبعا الخضرة عبارة عن شبت وبقدونس وكزبرة كمية كويسة. وطبعا دي معلقة من البصل. بعد ما نزلت البصل كله معاكم رجعت شلت معلقة عشان بتفرق في الطعم بجد. ودي معلقة فلفل مطحون اسود يعني ناعم، ومعلقة كمون. وطبعا ربع معلقة كده من الشطة، دي اختياري. وطبعا هنظبط الملح حسب الرغبة. وابدأ بقى اقلب الخلطة. زي ما احنا شايفين الخلطة مش حمرا قوي. وهنا الممبار بعد ما نقعته هنبدأ بقى نقلبه. هقولك ازاي تقلبيه. وممكن تحشيه كده بس انا بحب اقلبه علشان اغسله برضه من الناحية التانية كويس جدا في المية كده. وتحط صباعك وبعد يعني بتمسكي من الناحية دي بايدك زي ما احنا وضحت معاكم كده، وتبدأي تحت المية وتقلبيه بكل سهولة. اهو شايفين سهل خالص. هعمل معاكم كذا واحدة كده والباقي هكمله مع نفسي واغسله كويس جدا. لغاية هنا ما تنسيش يا غالية اللايك والشير والكومنت جميل زيك عشان يوصلك مني ان شاء الله كل جديد. وربنا يحسن ما بين ايديكم، اللهم امين يا رب العالمين. طيب لو انا عايزة اعمل الممبار ده من بالليل هل ينفع؟ طبعا انا عملت الممبار ده معاكم وصورته كده. وبعد ما حشيته وسبته في التلاجة لتاني يوم
ويا دوبك تاني يوم كان على السليق، علشان لو عندك عزومة ولا اي حاجة يبقى معاكي ما شاء الله في وقت معاكي يعني وكده. طبعا هنا بعد ما غسلته كويس ونضفته هنحشي ازاي؟ زي ما احنا شايفين كده، هنفتحه بايدينا كده ونبدأ ندخل الخلطة بايدينا التانية. بجد مفيش اسهل ولا اسرع من كده. وتبدأي بقى كده تنزلي الخلطة. طبعا ما تحشيش الممبار قوي عشان ما يفرقعش منك في المية. زي ما احنا شايفين كده بتحشيه. هعمل معاكم برضو كده واكمل الباقي مع نفسي، علشان برضو وقت الفيديو ما طولش عليكم وكده وتزهقوا مني. طبعا بتحطي، واهم حاجة ما تقطعيش الممبار يعني على قد الصابع وكده، علشان كده مش هيرمي معاكي. لما بتقطعي الممبار انا سايباه طبعا زي ما احنا شايفينه كده صوابع كبيرة. هقولك ليه، علشان لو قطعتيه بجد بيفرق في الكمية. بتلاقي الكمية حبة صغيرين جدا، الكيلو ما بيرميش معاكي خالص. بس لما بتسيبيه كده وتيجي تقطعيه بعد ما يستوي ويتحمر بتلاقي الكمية ما شاء الله كويسة جدا. فجربي الطريقة ديت وقوليلي رمى معاكي كمية كبيرة ولا لأ. تبدأي بقى تسحبي كده الرز بكل سهولة بيتعمل معاكي. ومن الناحية التانية برضو لو اتملت بقى مش عارفة تكمليها الناحية التانية، وهتبدأي برضو تعملي نفس الخطوة اللي احنا عملناها مع بعض. مفيش اسهل ولا اسرع من كده. وباذن الله لو متعرفيش تعمليه معايا كده وهتبدأي تعمليه كمان وهيطلع معاكي احسن مما انا عملته ان شاء الله. مين لسه ما حطش اللايك؟ كل عام وانتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، واغتنموا رمضان في الطاعة يا حلوين. وقولوا لي بقى في الكومنتات كده قرأتوا كام جزء، وربنا يتقبل منكم، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا كل ما تلاقي الرز كتر معاكي كده تبدأي تسحبي الرز اللي تحت بكل سهولة. مفيش اسهل من كده. توزعي الرز كده، لازم ما يبقاش مليان معانا زي ما احنا شايفين، علشان ما يفرقعش منك في المية. زي ما احنا شايفين كده خلصت اول واحد، وبعد كده هكمل بقى الكمية مع نفسي علشان ما تزهقوش مني. وهنا بعد ما خلصت الكمية كلها ما شاء الله اللهم بارك، وبوريكم هنا ان هو مش مليان قوي، بيبقى زي ما احنا شايفينه كده مبطط كده، مش مليان خالص رز. وطبعا بعد ما خلصته كده غسلت المواعين اسفة، وعشان اصحى الصبح كده ما يكونش ورايا حاجات كتير. واعملي زي كده علشان بجد هتلاقي في وقت معاكي كتير جدا. لو عندك عزومة ولا اي حاجة هينفع معاكي ان انت تحضري ده كله من بالليل. طبعا كده مية بتغلي تاني يوم كده، مية بتغلي وحطيت فيها بصلاية وجزراية. ما بحطش بهارات كتير مع الممبار عشان ما يغيرش طعمه. وتبدأي كده تمسكيه من الطرفين من فوق كده وتنزلي في المية بالراحة، مش هيفرط معاكي رز خالص. واول ما بتنزليه هو بيقفل لوحده، ما بتحتاجيش تربطيه ولا اي حاجة خالص، هو بيقفل لوحده ما شاء الله. بياخد حجم الرز بالظبط، علشان طبعا قلت لكم مش بنمليه قوي، علشان لو عملتيه مش هيبقى فيه اصلا مجال اللي هو يلم بعضه نفسه كده، فهيفرقع منك في المية، مش هتلاقي اصلا في ممبار في المية. تعالوا بقى على ما الممبار كده يستوي نعمل شوية صوبيا كده جمال كده. معايا معلقتين كبار من الصوبيا، طبعا بجيبها سايبة من عند العطار، بتبقى اجمل كتير من الاكياس الجاهزة. ومعايا الخلاط كده هبدأ احط السكر، طبعا السكر حسب الرغبة. ومعلقتين من الصوبيا كبار كده هرميين،
وكوباية لبن. طبعا اللبن وقع مني، عادي هنمسحه مفيش اي مشكلة. وهكمل الباقي مية. هنا مليت الشفشق الخلاط للاخر، يعني مية، كملته مية. ما تكتريش اللبن، هو بيبقى اصلا عليه لبن بودرة. وضربته كده ما شاء الله، شايفين الرغاوي كده. وبعد كده بقى اصبه كده في الشفشق الجميل ده واركنه بقى على جنب. وقبل ما المغرب يأذن حط فيه حتة تلجاية، هيبقى ساقع وزي الفل. شايفين ما شاء الله. وهنا بقى الممبار كان خلاص استوى. طب هنعرف ازاي اللي هو استوى؟ هوريكي دلوقتي يا غالية. وشايفين المية ما شاء الله صافية وجميلة. طبعا اوعي تنسي تظبطي الملح، عشان الملح زي ما احنا متفقين في اللحوم والحاجات اللي زي كده بنحط الملح في الاخر. هتجيبي بقى طبق كده وتطلعي وحدايا عشان تعرفي انه استوى ولا لأ. وبالسكينة كده وهتقطعي. لو اتقطع معاكي بسرعة زي ما احنا شايفين مع بعض كده، ما شدش معاكي ولا اي حاجة، يبقى هو كده ما شاء الله استوى. وشايفين الرز ما شاء الله مفلفل، عشان الرز ما كانش مبلول مية، فهيطلع معاكي زي ما احنا شايفين كده ما شاء الله مفلفل وجميل. واول ما يستوي هنطلعه على طول في صينية او اي طبق معاكي، عشان لو سبتيه في المية طبعا هيزيد في السوا والرز بتاعه هيعجن، فمش هيبقى حلو خالص وهيطرى معاكي. لان لسه في عملية كمان التحمير، فهو بيكمل سواه كمان في التحمير. هطلعه كله كده من المية. شايفين الشوربة بتاعته ما شاء الله مفيش فيها رز كتير او خالص. وهنا ما شاء الله الكمية من الكيلو، شايفين رمى معايا ما شاء الله كمية حلوة جدا، عشان ما قطعتهوش وعملته ايه صوابع صغيرة. يعني الصوابع الصغيرة دي اللي انا قطعته معاكم عشان اوريكم اللي هو استوى ولا لا. تبدأي بقى تحمريه شوية كده زيت حلوين مع معلقة من الزبدة علشان يديكي لون حلو. وتبدأي بقى اول ما ياخد لون كده تبدأي تقلبيه الناحية التانية. وخلي بالك علشان لو مبلول معاكي ميه ولا اي حاجه خالص من الشوربه، يعني بيطرطش جامد قوي، فخلي بالك من الخطوه ديت، يكون طالع قبلها بشويه علشان ما يكونش فيه شوربه خالص، فما يطرطش معاكي ويبهدل الدنيا. طبعا هحمر معاكم بس الكميه ديت، والباقي هكمله مع نفسي علشان برضو وقت الفيديو مطولش عليكم. شايفين ما شاء الله لونه جميل وعامل ازاي. تقعدي تقلبيه كده لغايه ما ياخد لون حلو كده، وبعد كده تبدأي تطلعيه. شايفين ما شاء الله اللهم بارك، اللون بيتحدث عن نفسه. وبعد كده بعد ما خلصت الكمية، طب احنا هنقدمه كده؟ لا طبعا هقطعه بالسكينة بكل سهولة، شوكة كده وسكينة. وابدأي قطعي على قد الصوابع اللي انتي عاوزاها او الحجم اللي انتي عاوزاه. بجد الطعم كان اللهم بارك جميل جدا. طبعا هو سخن معايا عشان كده مش عارفة، يعني مش متحكمة قوي. هنا بقى اوريهولكم ما شاء الله، شايفين مستوي والرز مفلفل اللهم بارك. شايفين الشكل عامل ازاي، مش معجن خالص. وهنا بقى نكون خلصنا الكمية كلها ما شاء الله. وكل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. وطبعا وقفتك في المطبخ وتعبك في المطبخ بتاخدي عليه أجر بنية إطعام صائم كده، جددي النية لله سبحانه وتعالى. وهنا كنت عملت طبق برضو قطايف جميل كده، ان شاء الله هعمله معاكم بإذن الله. وهنا كان العصير برضو عملت معاه عناب وصوفيا. وطبعا البلح كان المغرب أذن في صبيته ملحقتش اقدمه معاكم. وهنا نكون وصلنا لاخر الفيديو، واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. وما تنسوناش من دعواتكم الجديدة يا حلوين، والسلام عليكم.